قطري. عليكم السلام. حياكم الله. كل الهلا، اهلا اهلا. عفت اولادي ورايح اساند المنتخب. والله معدل. اي والله. اي والله. يستاهلون نوقف لهم. اعرفكم تهاونا. ام 50,000 تدعي له. حياك الله، شلون زينه؟ الله يحفظك. شلونك بعد؟ الله يخليك. ابوي نايم، لا يقعد بعصب علينا. يلا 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 يلا. اهلا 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 اهلا. يا هلا ويا هلا، الشيخ طب الدوح الكربلي. حيا الله حيا الله. ثلاث ارباع الشيخ. حيا الله. عليهم بعد. على سكينة العجوزية كلها تحبني. يلا يلا يا الله يا الله. وانا بعد عمه يجيب جنطتي بعد عمه. يلا مع السلامة. مصادق، سلمين على ابوي. أمانة الله. حبيبتي. أنت مريض، دير بالك على روحك. ان شاء الله ان شاء الله يا عمي. حبيبتي حياتي. واثق حبيبي. طبعا اكثر شيء قاهرني واثق، لانه وياني ومحضر جنطته بس ما طلعت بطاقته، باكر تطلع. الشيء الوحيد اللي قاهرني بهاي السفره، وكلش محتاجينه ويانا. ان شاء الله تجي ويانا اخوي. شنو هالشيخ؟ خاف شو من المضيف. يلا يلا ابوي، يلا يلا يلا. لابس والله شيخ، لابس اديداس. ايه هاي بالصدر. يلا يا الله يا الله يلا، bye bye. دعونا بالسلامة نوصل. يا اهلا شيخ. عمي شنو اليابان؟ او على طابلهم. مشكورين مشكورين شباب. شلونكم زينين؟ يلا عمال المطار كيف استقبلتك؟ اهلا وسهلا. يلا. حياكم الله. ها شيخ. والله اهلا. شنو الوضع؟ والله تلوق لي. ها شيخ وين كنت؟ ها ابوي. ها ابوي. اريد واحد يلزمني كيس مال بول. الوالد كلها تباوع علي تقول له ها شيخ ما يدرون بيدك شيء. قوم روح انت VIP، روح. شغلتك فيها. بعد ما اخوي. اقول لك العالم نادت بزيون. ها زيون. اقول لك موصين علي يا اخوي. شو نادوا بك بالمطار؟ موصين علي. شو تريد؟ شوف الاستقبال بالدوحه. والله. والله. ولك عليوي والقران قاعدين صارت الانتظار وصاحوا بالسماعات زين عبد الامير خلي يجينا للها. شنو زيون؟ اسير طلعت. يلا يلا ابو، يلا يلا. مال بول لا حد يدوس علي. يلا ابوي يلا اسحبها يلا. والله فشلتونا انتم. مو هاي المشكله، قاعدين بصاله الانتظار وصاحوا قائد الرحله زين العابدين عبد الامير رشك قائد الرحله. يعني تخيل هاي الرحله زيون مسوي لها اعلان وما اخذني. قائد الرحله انا مسوي اعلان وخذيت الولد والله. يا ولد. يلا كذبوك ولا كذبوك. مو يمشي سريع ويطيح عقالي. دلوله شوي شوي. يلا ابوي. ما تنزل الجامعه ترى بالطياره. انا قاعد يم الجامعه اخاف ازوج. ترد الطياره ترد الطياره. صلوا على محمد وآل محمد. ما تستحق قالك وانت تستحق قالك وانت ما تستحق. تمرتني. يلا ابوي عيب. يلا اخر فيديو، bye bye. طارت الطياره بصل. ها. ولك شنو هالمكان الحلو؟ ها يبا. نوير. ها يبا. من قبل واصرف على ابوك نوير. حد تقدم الشيخ ولك شنو هالجمال؟ ارجع من الشيخ. ها ابوي. لا تي هنا ترى شيخ شو ما يندل. قاعد بس دير بالك. وين نقعد؟ خلينا ناخذ لنا فره نطب الحره. يلا شوف يفوت على الحرة. طبعا ما شاء الله اكو شيء لفت انتباهي اول ما نزلت مطار الاردن. مطار الاردن كلش حلو ومطار. ضخم ضخم كلش كبير ما شاء الله. يعني مبين من مطار، انا اول مرة ادخل الاردن، مبين من مطارهم ان الدولة كلش حلوة، وانا كلش احب اهل الاردن، احبكم واموت عليكم حبايب قلبي اهل الاردن. عطيتكم ال story خاص. والله والله ونعم شيخ، المطار كله يباوع على كريم. مود نفوز على اليابان. واذا ما فزنا؟ كيفك ما تفوز؟ بدك تحلم. بالعوتشيه والله. الله انزل هذا شلون فين خوف. إيه؟ على الوالد. برد وحر ريد تطلع اليابان، برد وحر ريد تطلع اليابان، برد وحر ريد تطلع اليابان، برد وحر. ليك انت الشيخ. ضمون السوق واقف الباقي. سيد ولاء اللي مكسب علي ابو ليا بعد ياهو ياهو وحيدر كل ضور واحد كان لا تظلون بالدوحه. من هسه حرب، شي يطلع منكم سووا وش يطلع مني تحملوا، ماشي؟ هذا وجهوا لهم وفي امان الله. بالحجي وطالعين القطر نشجع العراق. بعد ابوك يا ابوي. ها ابويا. هذا بس شو اسمه مال درار، اريد واحد يلزمني. ابويا هواي تدررني انت. راح ينزرف. ابويا صراحة قاعدك يم المضيفة. اي. هي. لا ابويا لا ترخص بعدني. هذا هاي خوش بني. تاخذ عطوه منين؟ رايحين لليابان نقاومهم ونجي. راح نقاوم ونجي. أي. ها هي كضوا روحكم يا هذا اليابان. فوق شو؟ كضوا روحك شلون خون خينك شلون بون شلون فوق شنو عمته؟ سين شلون شين. هاي هي كضوا روحك. يوم كضوا ابوكم لا يطيح. قوم ولا قاعد ابوك. قاعد ابوك ولا قوم ولا قوم ولا قاعد ابوك. استريح ابويا استريح. ايش فيك؟ اجا الشيخ قوم. قوم استريح ابويا استريح. سلام عليك. استريح استريح استريح. الله يخليك انت بن من؟ خليك انت بن من؟ استريح ابويا استريح. يا الله. عافية ابويا عافية. طلع على حياك الله ابويا. ابويا بعد امر خدمة. راح اقعدك بعد يم المضيفة، شو تريد؟ ها بدينا؟ رجعوا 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 رجعوا. قائد الرحلة انا مسوي اعلان وخذيت الولد كلهم والله. يا الله. وين شو سنة ويطيح عقالي. دلوني. ابويا وينك ابويا؟ ابويا مطار الدوحة يا ابويا. يا ابوي. انا قاعد يم الجامع خاف ابويا اللي ازوج. مكسب انا. الحمد لله والشكر وصلنا هسه مطار الاردن. شباب اللي رايح القطر يمشي وراي. لا هلا ويا هلا. هاي بزيون طب الملعبه. يا هلا يا هلا. يلا شباب لموهم. اذا خسر العراق ترى احنا مو فقور، ترى الخصم مالتنا قوي اليابان. احنا نعطيكم بس عبرونا هاي اللعبة. امام فيتنام نضمن الفوز. بس اليابان ما نضمنه، مو يخسر تقولون انتم فقور. لا لا ما يخسرون دور فوز. لا خوز زليم ولا اليابان فريق مسستم ومرتب وكله تكتيك وكمبيوتر، مو عبالك مو فريق. ماكو هيك حكي. اذا خسر احنا مو فقور عم، اليابان فريق قوي، اليابان فريق قوي. والله اذا خسر احنا واذا غلبناهم والعباس رجلينا اذا خضرا. خسر احنا فقور. لا اذا خسر قدام وي فيتنام احنا فقور. لا اذا خسر ويا اليابان والفيتنام شنو يعني؟ بالعباس كريم رب واذا الفقر. اثنيناتهم خسر اليابان. نطلع اليابان من الدوحة، نريد نطلع اليابان من الدوحة، نريد نطلع اليابان من الدوحة، نريد نطلع صوتك صوتك دوحة، نريد نطلع اليابان، نريد نطق ايه من الدوحة، نريد زيون الفقر طب لها الدوحة، وزيون الفقر طب لها الدوحة، وزيون الفقر على عناد المجسم طببنا زيوني. صفقة خفيفة. يا خايب هوي وخايب هوي. خايب هوي. خايب هوي ويا عبده يا مراسي. خايب هوي. وضمي بجدرهم. هز وين الدوحة؟ هز هوس وابا هز وين الدوحة؟ هز وين الدوحة؟ هز وين الدوحة؟ أب على عناد شماته زيون طب الدوحة ملعب. تعال جوا جوا. والله انا الرابطة مالتي تعبان عليها. من الدوحة ريد طلع اليابان.